معاكم بالفلوق الثاني. انا اليوم البحر. نسيت اصوركم انا عم بسبح، بس مالي خبر. نسيت انا عم بسبح، يعني كنت اصور بس مالي. اليوم انا بالبحر، جنب البحر، اصوركم كم مقطع بالفيديو. واذا استمتعتوا اشتركوا بالقناة وفعلوا لي الجرس، ورفيقه سبقني 1000 مشترك، وصل 1000 مشترك ودخلوا على القناة وشفتوا وصلوا لي 1000 مشترك لحتى افرجيكم الهدية تجيني على البيت. انا زعلان منكم ليش ما تشتركوا بالقناة، وقلت ما بعرف ليش ما حدا بيشترك بالقناة. يعني خليكم مع الفيديو. سلام، مرحبا، رجعنا لكم مرة ثانية. هي نهاية الفلوج اليوم. إذا استمتعتوا بالفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا لي الجرس وحطوا اللايك. الفيديو هذا بوصل 50 لايك على القناة، والمشترك وصلوا لي 1000 مشترك على القناة، ورفيقي وصل قبلي. نهاية الفيديو. هذا اسمه أحمد ورايح معي على البيت هلا. وطبعا انا شايل اكس بوكس رايحين ناخده ونلعب فيه. يلا سلام.